يتما السلام عليكم. مليح ان شاء الله رقاقكني مليح. انا راه غنكفح راح نرعضص تصبح تصوات تستشنا احسن زي مترين تترعص مني صغرو توارن سورتو انك دقنا ريجيم اذا سل حديد روخات الصمد بنا ميعزو ديال الشمو شي حاجه امو مليح ان شاء الله. هذاكم يعجب من داكم تكاخ ايوا تتوشا عافاكم جميل لايك جميل جيم ابوني مع غوصتي تيريفيا عزوم شي حاجه قلنا لي دي كومونتير كوم تدك السريفشت تبارطاجيو ديك فيديوهات السريفشت مني هذاكم يعجب ان شاء الله يتما يفهم ديك الطريقه نص. بسم الله نكوماسا نهار نكحرات تسقى نرعضص تصبح الطس كاش ندير تشارك سويتما حيت كيرتو سيدتا سبحان غاري رعضص على حساب بشعات كنت نتحرات غاري خزو تخسشت بطاطا غاري طبستشتا مقرانت غاري اثنين طماطيشي غاري القصبه نخدم معكنوس نخدم من غاشنت غاري التوابل غاري باش سقان شويه الكيمون شويه السكينجبير شويه الخرقوم شويه نحرو افارشان رمرح على حساب الذوق تقامنيت 5 كوب نشخوضات سيتو تجيبو بونكسوم نشخوضات غاري تا نشت المركز من الطماطيش غاري باش سقان الزشت تحارشت شويه نجوستي شويه زعفران غاري لا بيتو تك زعفران امان على حساب حتى طماط غاري على حساب مشاري كتحرق الناس نارا كاش ندير تشاركخ بوركوا با كاش ندير تشاركخ تحريق نرعص وتي تحد الطاس قد قليلي تي نتحرق نرعص كاش ندير تشاركخ. بسم الله غير ماميتا شمت ماميتا مي راكنت انا سنكزشت حيت كلشي غنحري من بعد انا سنكخزشت سنكخزت الطماطيش غادي عارق شويه تنزرد الطماطيش باش انا نخرج طيب في الصبحان غنجري عارق غنجري عارق غنعقد من بعد غادي عارق شويه غنعقد بطاطا كنتجي عارق شويه من بعد بدات ندخلها هنا كوريزيون سيتي على ندخلها هنا على تنزل الطماطيش توابل ليا الكيب نسقانو الخضر شويه الجوستي كنجيب يفرد نشا شويه الزعفران افحش مليح على رابط على حساب العائلة نقدر نحرك نتاكي ما تجي طاطا ما تجي ديرو جربوا نصاوب خفيف ما يستعجلني حنا نقص عليه انا غسلت رز مزيان معكنوس نخرقو الصباني نغسل القصه موضه مقران حيت ميمي هذه حريوه تجيبو يقتلها مني باش نقص زاد القصه من بعد
خاص بالعق ياك نشف حتى هذه غنشف حتى اليوم باش ما يبقى ماسون مغروم غاشنت قسنتها مزيان مرة غاشنت بايد ميتوار لي ترونشني طاختيني شيكولا راني خدك زيت نتا طاس من الحوايج ونيشنا قسنتها من قسنتها موت لي ترونش مزيانين لا سبحان ايوا مرة غاشنت شاوني قسنتها موهمش ما يبقى مغروم غاشنت قسنتها مزيان هذا سميك لي كروطو تحرير مرة غاش نتشاوى قلت غروم نفوس نيخ باش ما يبقى غروم غاش نتقسمتها مزيان خصك تصوتي دي شويه نص تحرشت يتزدي الصباح التحرير شي ديالي فوس ندك شي مون تقولي خطوه التحرير هنا توري تورنت قصدها مزيان باش المقرا شوف نص تحرشت نيخ هذه هنا قلت دير شي غادي تبسينو فران قلت خاص يجن فيلين نزت تامو قلت كي شويه نص حطا قلت كيس على حساب ما عرفت شا قلت لك فران هذه كاراميليزي كفران نشد كارمونيين وها تسقانا لي زيغ دو بروفونس مروه غاش نتشوى كمانيت مروه غاش نتشا وكمانيت لي زيغ دو بروفونس سبيسيال قلت غير شويه نص حطا شويه تسقانا نزير هيس صافي وغادي غادي صوتا هذه قرشوات هذه الزق هذه حقل زكوات يكسر صافي كي خاغرو مني وقت كاراميليزي ديال المقرا مره وصلت قلت كفارن هذه كاراميليزي شويه تحرشت شويه نمشي سخان لي زاك دو بروفونس شويه نص حطا شويه نزير شويه نقص يوزر شويه فهمت هادي شحال يعني شويه هادي قرمل على حساب شي تاع الزونت مالها الزونت تاع الطاس ناخذ روستني ايوا غنعقد من بعد صافي باش ندير حرامي نتوما حيت مامي تاني جا ديك خطمغا ودي هادير كسخي غاتا مزيان توانات قد تخبي ديك نطراس بسنا نطراس تشنزبات تشنتمو يغورون باش نهارا غنحري الحري غنسو التحرير ايك فروماج د كروتو بسم الله صافي مابقاش اسويت معها التحرير مني عقات والتحرير خشا مليح مرة خصها طحينت مليح ميم زيزدين دي صفاشت مرة خصني تسونت سي اون فولوتي دو باش نسقن لي لون نجعبص منيش تعجيبه هي امون سيين دار انت تخافي انا بزاف مش حالي تصبحات تشنايا الطاس تقولني وقت سييني قارص قات وريشامي مي الصباحات طاس لي خطوني اغرو مني كاراميليزي امودي تعجيب يتكروش دايس يتزدا سبحان قشنت صافي بسم الله دعمخ تحرير نجرس نحاول نعص قداس فيتامين طاقه تاع الطاس نحدد داس الطاس من الحوايج من هو السن من دايس من فراسقو ينفع وطاس من الحوايج تزدا سبحان متسد قلتي شويه السيمانه اللي خديت 15 يوم مش واش نسخاري قشا وتقرشا زي شايين عدان قلتي شويه دي شهر حيت الزريخ تقي نتا سامو حيت الشين ديالي فهمت قلت حياه نجاوب صافي الشيخ نشرحها نعطس ديالي صافي ناقاش نتا سويت مات الصباح طاس لي كروتوني اخر تسقاو هادشي نتا دزت على حساب بين غات الشنت احسن مش نتا يعجبني تجي باش ندير الطاس ما تعجبنيش ندير الروس مي الصباح الطاس وخا ديت الصمت بس ديس الحديد شنو تتويه الطاس الحديد كيخلع بصنوها خاصني نشوف الفرomage غابي لي فرomage ني حكيني حاليا شوفوا الكسخ هذا نشوف الفرomage
même شويه ماثويا زيت قريختي حنجان كاس زي سنت الساندويتش راوزينها قيمه ديني تعجبي هي امو يكسل ماثويا زيت تقرا باش سقام إجليزي بيسويا زيت انت عطاني سبيسيال نويا زيت تعجبي هي تقرتمون حنجان تقراس دايسن ساندويتش خاص تقراموخ الحرا اذا سبحان الطاست ملي غيت ما سويت ما ان شاء الله هذاكم يعجب. قاومت صافي غنكمل انقلاتوش فينال شفت نتا فريويل نجمع كنوس نخنقو صبا الشوفات نتا الطاويل قاوم صافي نسوج امو الشوفات قاوم تزت الصباح سوا طاس جارب نتا نتي تخافي اسويت ما باش تعجبني خوش نتاجي بشا قاشنت فرانت مش تسا شعور دقه تعجبها هي سوا طاس حراثه امو كل الجدمه ما داسي تعجبن لقيت خصها كنت توزر خصها كنت تقوا بسم الله انا العظيم شنو ما شفت احسن نزيد على السمنه حتى اللي تي صغرهم وبلوس منك تقنا لي جيمات الشام احسن زي ما ريشيت صغرهم فوالا حيت ما سويت نوميني خاطر نوني ان شاء الله وهذه تتمش الجميله كجميله جمال يعجبكم ابوني ما غوصتي تيرفيا على شان نوم لا شان نيري فيه النخ عارسه ورد مازيغ تمني ان شاء الله هذاكم يعجب ومني خاطر نوني ان شاء الله بسلامه.